واش لي زامي صافا كلشي مزيان؟ تعاودوا الله يحيد عنا هذا الوباء، ترجع الحالة كما كانت. واش الاخوان كما تشوفوا اليوم غنهضروا على آلة الحلاقة طوندوز. كما تشوفوا هاد الطوندوز كانت عندي طرا فيها مشكل في الساروت، ولات تبلوكا، وداك الساروت اللي تيطلع داك المشطة هي باش تغطى مثلا 0 ولا 0.5 تا هو تخسر. وانتم كما تشوفوا غادي نحل هذا الفيسات هادو اللي هنا. وهذيك الماكينه الاخرى كنت خديتها من المتلاشيات، فيها الساروت مزيان ديال المشطة والساروت ديال باش تفوت. كما تشوفوا الاخوان حليتها دابا الكاويه باش نجبد السلوكه هادو. تحاولوا الاخوان يكونوا السلوكه مكويين ما تنتفهمش ولا تقطعهم، من احسن دير لهم الكاوي باش يبقى داك اللي لاصق في السلوكه. انتم كما تشوفوا راه حالها ساهل. ديك الساروت راه مهم شويه تركب مشطه طفيها، ملا بقات شاعله تركب مشطه شويه تلعب. كما تشوفوا الساروت ديال هادي دوريجي، اصلا هادي دوريجي هي مولاها كنخليها في الماء تصطات. المهم حنا غناخدو لها غير الساروت، حيت الساروت بلاستيك ونحاس ما تصطا ما والو، والساروت ديال المشطه بلاستيك. دونك هنايا قضيه مزيانه. نحلو واحد هادي باش تعرفوا هادي اوريجين، ديري ليها فيسات، مديريش ليها الكاوي كاويش دوك السلوكه او فيسات. نتوما كما تشوفوا غادي نحيدو ليها الساروت بطريقه فنيه، حيت هو داك الساروت تيطلع. جبنا واحد 2 سنينات شادينو، السنينات اللي يكون فيهم السلك ديال البليس والموال تيطلع الساروت تيطلع للفوق. هانتوما كما تشوفوا وطلعنا الاخوان، ولكن بطريقه فنيه ماشي طلع طرطقه، غير بشويه من هنا وتنشر من الجهه الاخرى، عاوتاني من هنا ومن هنا من هنا من هنا حتى تيطلع الساروت بوحدو. وهاد الساروت هذا الاخوان راه مهم بالنسبه اللي تخسر ليه، ميحاولش يلوح ديك الطوندوز، يمشي لبلاصه المتلاشيات ملقاش شي طوندوز بحالها خاسرين لا شي حوايج. وشوفي الساروت اللي خدام، راه حيت داك الساروت اغلبيه هو اللي تيخسر فيهم، بقاو باش طفي يشعل طفي يشعل طفي يشعل طفي يشعل، بقا ديك التحسينه كاع راه غتفوت تشعل شي 20 مره 25 مره بالنسبه للمبتدئين. واللي معلم تحيد هاد السليكات هادو وانا غنبدلهم، غندير هادوك التوريجين هما اللي غندير هنا. باش هادوك التوريجين مزيانين شادين بلاصتهم، دوك اللي كانوا عيانين راه حيدتهم، ماشي عيانين هما راه مزيانين، غير هما ملي غتحيد اللهم تلصق هادوك التوريجين. وحنا راك عارف الحاجه التوريجين تتصبر. نتوما كما تشوفوا هما 2 مسامرات. باش تجيب الساروت كان خصكم تشوفوا العباره الاخوان واش قد شي واحد طول من الاخر. تجيب الساروت تتحطو بلاصتو
تتهبط تيهبط تيشد بلاصتو. نتوما كيما تشوفوا هنا غادي تسودي داك السلك اللي يجي من البوبينه، والجهه الاخرى مسمار تحتاني تلصق فيه السلك اللي جاي من الضو. داكشي خصو يكون لاصق مزيان الدراري، حيت الا ما كانش لاصق مزيان غتولي داير عاوتاني جوج خدمات، تحل ليك عاوتاني حلها صودي الخيط عاود ركبها عاوتاني تحسن دير شي راك عارفين يجي يحس النهار تيبقى يدور ليه الخيط، تعاود تحل الخيط من بلاصتو وتعاود تحل. اللهم تتسولي داكشي مزيان. والكاوي ديما الاخوان من الصيكم بقاو تحكوا هكا هاد الحرج، حيت داك الليكيد من تيبقى يلصق ما تيبقاش يسودي مزيان. كما تشوفوا تعمر ديك البلاصه بالليكيد وتتحط السلك وتتحط الكاوي تيلصق داكشي. الاخوان بالنسبه لداك الدخان ديال الليكيد راه تيحرق شويه في العينين، من احسن الانسانيه. دابا مع الكمامه كاينه، دير كمامه انسان ما يحاولش يشم ديك الريحه تتخنق وتتحرق في العينين. نتوما كما تشوفوا الاخوان دابا هي لصقات مزيان. ودابا ولا نجربوها والساروت خدم ولا ما خدمش، 100% غيكون خدام. هو الاخوان خدام. وانتم كما تشوفوا دابا الساروت مارش. دابا نشوفوا الساروت الاخر اللي تيلصق في تيطل مشاطي. ودوك السنينات الاخوان بالساروت الاخر حاولوا ما تلاحظوهمش، علاش تقدروا تبغوا تصاوبوا شي حاجه اخرى ولا تختار شي حاجه تصاوب هذاك يليق لك داك الساروت تصاوب بيه شي حاجه. كما تشوفوا دابا هاد الساروت هذا الاخوان راه ما نعاودش ليكم مسطي، غنحاول نحلو مسطي وتيدور تتفورا. نشوفو معاه نحلو بعدا هادو نحيدوهم ونشوفو فين كاين المشكل.
والو الاخوان، ما بغاش يتشحن ولا نلتجئ ونطرطقها ونجبدو بالزز، ولكن جبدتو بطريقه فنيه. غير هو ما يتخسرش، المهم اللي عندي به الغرض هو اللي ما يتخسرش. اما داكشي اللي اصلا ما خدامش هو ماشي مشكل يتهرس، ولكن هذاك اللي عندي به الغرض حاولت ما يتهرش، والحمد لله نجحت القضيه. وسمحوا لنا الاخوان عن التصوير غير بوحدة الاخوان باش نحاول. دابا غنحيد داك الفيس اللي شادو، راه هو مسد داك اللي كنت حاولت معاه باش نحلو، ما بغاش يتحل. دابا هو لاصق ونحاول معاه نخرجو. هادشي الاخوان راه ماشي شي حاجه اللي كيما قلت لكم صعيبه، تتبغي شويه ديال الخدمه، تتبغي شويه البراتيك وشويه ديال العقل. حيت اي حاجه الاخوان غير بالعقل. انتم كما تشوفوا داك الفيس حيدناه، ودابا غادي نحلو هادي وناخدو من الفيس، حيت الفيس فيه نقي، ونلصقوها في البياسه ديالنا كما تشوفوا. شوف فيها البيس شي شويه، واخا كلشي بدا يدور في الخوا. علاش؟ حيت داير لي واحد الرونديل باش هاديك ملي تقد تحركها باش يبقاش يدور الفيس. دابا ندور بانس من الداخل باش يخرج الفيس، وهذاك الفيس هو اللي غنلصقوه في البياسه ديالنا الاخرى. نتوما كما تشوفوا ونلصقوها ندوز. وكاينه واحد النقشه تجيبها عبار، هي اللي تطلع داك السنان ديال المشطه. عشان ما جبتهمش عبار بقات تخربق، تزيرها تجيبها عبار. تحاول تزيرها وتجيبها ديك النقشه وعاد تزيرها مزيان. شو الاخوان كي تطلع دابا السنينات ديال المشطه، دايره واحد شويه، ولا عنده الزيت الاخوان يزيتها باش تبقى تمشي بالزربه، باش متبقاش تعكل. ودابا غنردو ليها الوطايه ديالها. وهاد الفكره الاخوان نتمنىكم تبارطاجيوها الاخوان مع بعضياتكم، ما تبخلوش علينا بسبسكرايب وضغطوا على الجرس باش ما نصاوب شي حاجه الاخوان توصلكم نتوما الاولين. والكومونتيرات الاخوان اللي بغى شي حاجه يصاوبها كتب ليها في كومونتير، وشي واحد حصل بشي حاجه ما عرفش يصاوبها يكتب ليا في كومونتير. ودعمونا وديروا القناه ديالكم الاخوان باش نستافدوا كامل. دابا ها هي الدوز ديالنا خدامه مزيانه مارش. تبارك الله عليكم الاخوان. اللهم تعالى حيد عنا هذا الوباء يا ربي امين. نتوما كما تشوفوا هذه ما غنفرطش فيها، هذه مازال غنحتاجها حيت كاين هاد الساروج هذا راه ديك النار قلبش عليه. حيت الاخوان ديك البوبينه عندك واحد الرسوله واش هو لداخل، حيت هادشي هذا الاخوان تحتاجو. حيت الا جبتي شي وحده من المتلاشيات حتى نهار تخسر لك هذيك البياسه، لا تخسر لك في هذيك تهزها تلصقها في هذيك، وديما تتخلى عندك. دابا بحال دابا هادي اللي خديت من المتلاشيات دوريجين، البياس ديالها دوريجين، وهادو راه مصديين، وهذا الشي غادي يتلح. هادي نخليها ربما نصنع بها شي حاجه ولا
تلاقى لشي اختراع. وهاد السنان هادو مسطين وهاد الفيسات هادو شاهما، هادي رونديلة صغيرة هادي قليلة نخليها. وانتم كما تتشوفو الإخوان الطوندوز ديالنا راه مزيانة تبارك الله عليكم.